اختي فاطمة عيدات لك كاع. اي والله الارض اللي قدها. ها الكبيده ديالنا خوتي، وها ايوا الحين انا فرحانة مع ديالنا. بنياتي، راني مشيت للحمام واني محنيه واني اي والله، الله يخليك ديما فرحانه. امين يا ربي العالمين. كما كتشوفوا اخوتي العزاز، دابا غنشرو الحويجات ديالنا هذوك. لا، هذوك حيديهم، علاش نديرهم فوق هذه؟ ها هي نديرهم فوق هذاك كي سميتو هاد السلوكه. نشرو حويجاتنا، صبرناهم اخوتي، بقاو ما نلبسو. بركة حيدي غير هذاك حتى لحد تما وصافي، لحقاش ما كاينش الحوايج بزاف. ايوا واليوم راه الجمعة اخوتي، الفقيه راه كيقرا في الجامع، الصوت ديال واحد المناظر غزالين. جمعة مباركة ياك اختي ميمونة على الجامع يا ربي. ها لا لا، دغيا دغيا يا ينشفوا. عرفتي la piscine راه بدا كيصفى. ها لا حيدوه. ها حنا كنقرو هنايا وكنجمعو. ايوا تبارك الله عليك اختي مريم. ها لا اسامة ولدي ما تضربهاش، يعطيك الرضا، الله يعطيك الرضا ولدي، الله يعطيك الرضا. غادي نجمعو خوتي هنايا نقرو، غير نقرو ما كلشي زعما داير، نقرو ندوزو الشطابه وعاوتاني نطلعو، نوليو نطلعو الفوق ان شاء الله يا ربي. ها ايوا تابعوا معنا خوتي العزاز الغاليين، حنا متعاونين وموانسين فكروني غير في دوك. لا لا، مخاد قداش قدام قداش. يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة، والله الا راه طعامي كيطيب. يا ربي يخليك. راني غير بغيت نهضرك. ايوا ما نعرف، في يد الله طياب، طياب في يد الله ميمونة، طياب في يد الله، حنا كنديرو جهدنا. الصحة كتعطي طيبين ان شاء الله. امين يا ربي. احسن حاجة دايرة فاطمة ديالنا هي هذا المسجد ياك اختي ميمونة. والله العظيم اخوتي. ان شاء الله يا ربي تسهل علينا. دايرة ودايرين هاد الساعة هادي كتاذن باش كيوصل وقت الصلاة كتاذن. وكيبقى نقي، كيبقى زوين. تبارك الله ما شاء الله. زعما زوينة هي هاد الجهة. والله العظيم الا احسن حاجة زعما. والله العظيم. عرفتي زوين. وانا خوتي عاد راه ما الفيديو ما عطيش حقه. دير هنايا دوك المصاحف وداك الشيء. اي والله يقبل لكم. ها انت يا اختي فاطمة برعاتك. اي والله يعطيها. هي جبدات لك القطبان وجبدات لك جبدات لك شويلها وعطيها. ها انت. الله يعمل سيدي ربي يحن عليها ويحن على امين يا راسها. ربي. والله يقوي خيرهم. دابا غادي نقطع دوك القطبان ونديروا لهم شي تشرميله يكون عوينهم ونشويهم لكم وديك الكبيده. الله يعمل سيدي ربي يدير بيهم. امين يا رب الله يعمل العالمين. سيدي ربي يزيد في ايامهم. والله امين. الا لا تيبغيني مسكين الحاج، الله يعمل سيدي ربي يزيد في ايامه والله آمين يا يرضي ربي. عليه. آمين. والله يكون منه والله يفرج آمين. له الرضا ويغطيه بالرضا. الله يزيدو خير في خير يا رب العالمين. يزيدو خير في خير. دابا غادي نقطعوا خوتي هاد القطبان وغادي نشرب لهم، ندير لهم شي تشرميله بالبصله ومعدنوس. إيه، إن شاء الله. والكبده ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا رب. ايوا والوالدة راها حنات اليوم، الوالدة راه عندنا عروسه، حنينا لها. سيدي ربي يحن عليكم ويحن كاع المشاهدين ديالنا. وتحممات. حتى هما الله يحن عليهم ربي ان شاء الله. امين، طول عمرك الوالدة. ايوا طول الله يقطع عمرك. عليا بنياتي ولا يقطع عليا وليداتي. ايوا هي الوالدة. ايوا الله الله يرضي عليكم. الله يخليك لينا. ويستركم وينجيكم من الافات وينجيكم من شر الخلق. امين يا ربي. وليداتنا آمين. ووليدات المسلمين كافة اجمعين. امين الوالدة. وواحد مريم راها خدامه معاونانا بزاف الله كاع. يسلعها. اجي حدايا لهنا. الله يعمرها سلعه الوالدة ياك. الله يعمرها سلعه. شكرا بزاف. والله لا يا بنت ونص ما نقدش نكذب. والله الا بنيه اللي دارها في دارو، اللي دارها في دارو عرفها اش دار. شوفي الكاميرا. هي حشمانه. وانتم اخوتي تبارك الله ما شاء الله على اجواء هنايا عند اختي فاطمة. عرفتو هنايا بالليل في هاد la terrasse هادي، وعاد راه اليوم كاين الجو شوية بحال مغيم وكاينه الشتا. عرفتي باش كتكون القمره وكتكون السما صافية، عرفتي كتبان ديك واحد الله الوطن مكتوبة لهيها. ايوا عرفتوا الاجواء ما شاء الله وكلشي زوين، كلشي حنا فرحانين. الشتا ها قالت لكم فاطمة الزهراء يا المشاهدين كاين الظلام، كاين الظلام المشاهدين، كاين الظلام والشتا يا فاطمة الزهراء. دابا غادي نديو شوية ديال الجمر، غادي نمشيو نشويو الوالدة واحد الكبده. يلا فاطمة الزهراء يلا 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 يلا، هربي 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 يا مريم. شتا يا مريم شتا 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 شتا. غادي نجبد عليك يا مريم. ها عندك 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 تمشي اصبعان عندك اصبعان كتزد عليك. يلا وسيري ليها ماما، سيري ليها. غادي محلولة هذيك. ها انتم كما كتشوفوا معنا شدينا راني شاده. غادي نجبدو اخوتي شوية ديال الجمار، غادي نمشيو نشويو للوالده واحد الكبيده كبيده. لا عندك عندك. كحزي ليها مريم، كحزي لي، كحزي ليها مريم. ها انتم اخوتي، ها انتم. هاي الله ينجينا وينجيكم من نار جهنم. هادي غاشي غير هادي ديال الدنيا. وهاد الاخيرة ما عرفت كيفاش بخبرك بلي جهنم راه ما فيهاش غير العافية صافي، فيها حتى شي دات البرودة. ها خبرك جهنم راه ما فيهاش غير العافية صافي. الله اعلم مريم راه من انواع العذاب ديالها فيها حتى شي. الله اعلم. الله عرفتي هادشي كيفنفن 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 وجهك كتشوط. صافي بارك بركة اختي. بارك يخلي له باش يكملوا الحمام، لحقاش مازال الناس يبغيو يدخلوا الحمام ويغسلوا. نزيدوهم العواد. بركة بلي بركة. ها مريم غنديرو ما عندوش اليدين. لا ما عندوش اليدين. غادي نشدوه بالتحت، شي دوك السليكات التحتانيين. لا خاصنا نجيبو شي. لا هذا اللي حطيت غليظ صحيح. تبارك الله على اختي مريم، تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. دابا هذا وجهي راه كاين واحد زوين، كاين واحد زوين. غادي نزيدو غير هذا دغيا، هذا غنصوتو عليه عرفتي دغيا غيزند. السعدات اللي دارها في دارو، والله القسم الا سعدات اللي دارها في دارو، والله بنتي ما تكذب عليك، انا عزاز عليا، لا هي لا اختها، الله يعمرها سلعه، وسعدات اللي تناسب مع عمر وخيته. ايوا تبارك الله عليكم اخوتي والوالدين. ايوا ها انتم تتشوفوا ان شاء الله حنا غادي نتعشاو ان شاء الله يا سيدي ربي. سنين ما قصرناش. سنين والله الطفولة العظيم. ديالي كنسلتو لحد ال week-end كندوزو عند خالتي حد. ايوا انت ما بقيتيش تجي. ايوا ما بقيتي تجي. شوف ملي كنا ساكنين في دار وحده كنسلتو لحد خالتي فاطمة كتمشي تجيبهم معاها. ضروري كنمشي انايا ضروري، يعني راه خالتي حادة راه دارنا هذيك. والله مرحبا بك اي وقت مريم. قلت لك ذاك النهار قلت لها يا جي مرحبا بك، كي اليوم كي البارح كي اليوم. والله العظيم اجي فوجي شوية وبعدي في العروبية وفوجي شوية مع طارق ومع اكرام كانت غير صغيرة. تبارك الله على اختي مريم. تنزل العافية. مريم تعرفي تشعلي العافية. الله الا شكون اللي خاصنا انا دابا غير نوال. والله الا يا يا هبات ولا ما هباتش. تبارك الله عليك اختي مريم، الله يعطيك الصحة وصافي. عيني هزو عليك نديه من هي البلاصة فيها الريح وباش يصوت فيها الريح بلا ما تصوتي عليه انت. خليه الريح نتاعو. الله اكبر كبيرة. العشاء العشاء يا اختي مريم. الله غادي نقطع اخوتي تيدوز الاذان. نتوما اخوتي ها الكبده ديالنا فين كتشوى هي والقلب. اختي فاطمة عيدات لك كاع. اي والله الارض اللي قدها. ها الكبده ديالنا اخوتي وها الحيلة ديالنا مع بنياتي. انا مشيت للحمام واني محنيه واني اي والله الله يخليك ديما فرحانة. امين يا ربي العالمين. حنا بغيناك تكوني هكا ديما، والله ما كنبغيوك تضربي ديك التماره ولا تكرفصي ولا. والله الا قالت لي نجيب لك الحنايه نحلي لك بزواق، قلت لها بنتي لا ديري لي غير طليصه، ما بغيت انا بوزواق. والله الا داك الزواق ما كيعجبني. تتعجبها الطليصه ديالها تطلع السطح كتطلع. عرفتي دابا الوالدة راه فرحانة بديك الحنينه. والله الا فرحانة يا بنيتي. زيديها هي تعجبك. والله فرحانة. غدا نمشيو للدار تنولي نعاودوها لك الوالدة تتعجبك. باغا جالسة وباغيه تهرب. ما. عقلي مع الدار. توحشات لا الوالد. غادي نجيب لك ديك السخره. توحشات النقير د الوالد. هي لا نجيب فاطمة السخره. شوف تبارك الله، شوفي شوفي تبارك الله، شوفي شوفي فاطمه، تبارك الله ما شاء الله. ما شاء الله يا ربي، خيرات سيدي ربي. علفوا عندنا. تعال خالتي فاطمه، من هذه اللي رقيقه. ها قطعي هذه هكايا ها. خليها حتى تقطع هي، خليها حتى تقطع هي اللي عارفه، خليها حتى تقطع هي اللي عارفه. انت كحزي معايا شوية هكا. نديرو هكا، حيدي كاع هاد الزيف هذا. عين نمشي ندير هذيك. تبارك الله قداش العلف ياك فاطمه. دابا قطع هكاك مريم هكاك. لا لا ماشي قطعتيها. لا نقطعها هكا. ما راه ما كاينش الكبده عندك بزاف. تخلي داكشي يتحرك. لا لا خليت واحد القلب، هي غتمشي لي عيش. ها انتم اخوتي هذا القلب مازال كيطيب هنايا. سمحوا لنا اخوتي كتوحم. الحاج. تنكريسيو في ايوب.